من قبل رمضان ما دخل عليا والو، قلت لازم نقضي العيد. رحت la supérette تاع البنا باش ما تبقاونيش وين رحتي. اول حاجة شوفوا شريت les détergents، شريت هذاك اكل بزاف شباب Doriflor Life، صابون كامل هاد العفايس راكم تشوفوا فيهم، نشاف les Kotex، les sacs poubelle. وبلا ما نساو حنا كي نروحو نسا لازم نشرو عفسه تاع الماعن. شريت هذوك زوج بايط هنا، شريت fardeau تاع الغازوز، fardeau تاع الماء، قرعه تاع ما كبيرة، الزيت، وهادوما les fromages كيما راكم تشوفوا، هذاك الخبز هذا mini taco. جبت لهنايا ال pâté، شوية زواتن، mini hamburger، mayonnaise. جبت لهنايا هذه la crème fraîche، كنت ديت منها زوج بايط، زوج بايط طوماطيش، وديت الزبده، ديت الكيتشوب، الطحينه كيما راكم تشوفوا، تويسكو هذه، ال maïs، المرجان، وهادو تانيك les pépites باش نديرو لكا شوية غاطو للعيد، شوية لوز شوية جوز. وتانيك هنا تشوفوا les fromages صوالح باش ندير pique-nique. لهنا جبت les capsules تاع القهوة، تانيك pâté واحد اخر، غاطو لوليدي، les boîtes تاع ال thon، مرجان هذه الكبيره، saucisses، وجبت الموتزاريلا، جبت هادو زوج شيمه، فروماج والد بزاف بنين، وجبت الجلبانه نحطها في ال congélateur. لهنايا جبت كيف كيف les capsules، السكر، الهريسه والكامونبير وهذاك ال gâteau beurre. لهنا جبت المقارون، لوبيا كريني، العدس، العدس الاحمر، زوج باكيات طعام، جبت paquet vermicelle، paquet مقارون واحد اخر، وزوج كيلو سميد رطب، وكيلو عدس احمر، والياوخت الوليد.